اول خطوه باش تبدل حياتك وتولي واحد اخر هي تبدا تبزز على راسك دير الحوايج اللي ما باغيش. يعني واخا يجيك هذا الفيديو ممل بزز على راسك انك تكمل، حيت فيه 10 د الحوايج اللي درتيو غتبدل وتولي تسمع فراسك راه كان كيقرا معايا، فراسك راه كان ولد حومتي. وإلا كيحسب لك كنقول لك كمل هذا الفيديو على ود المشاهدات غير خرج، والله ما كنضحك غير خرج. اول حاجه سايمون سينيك قال ان اغلبيه ديال الناس ملي كيبغيو يبداو شي حاجه كيبداو على هذا الشكل. شنو كيفاش عاد علاش اش كنقصد؟ مثلا انا بغيت نبدا صناعه المحتوى، بديت بشنو؟ ندير فيديوهات في يوتيوب. كيفاش؟ نصايب فيديوهات ونبدا نطور منهم تيوليو واعرين. علاش؟ باغي نعتق حياه الشباب ونهز بالمحتوى المغربي والعربي. وانت ما ديرش بحالي وتبدا بشنو هي الاولى. علاش؟ حيت الاغلبيه ديال الناس كيبقاو حدهم حد كيفاش، ما كيوصلوش لديك علاش. وإلا ما وصلتيش لديك علاش ما يمكنش تنجح في داكشي اللي كدير. خاصك بكل بساطه تبدا بالعكس. بغيتي تولي دير المونتاج، قبل ما تبدا تخطط اين برنامج غادي تخدم به ومنين غتعلم، سول راسك علاش باغي دير المونتاج. وكلما لقيتي اسباب حقيقيه وقويه غتسهل عليك الطريق وغتنجح في داكشي اللي بغيتي. ديما بدا بعلاش هي الاولى. ثاني حاجه، تخيل انا وياك بغينا نقصوا الوزن، انت ساكن مع داركم وانا ساكن بوحدي. انت كتحل عينيك اول حاجه كضربك ريحه المسمن، كتنوض سيدي وكتصبر وكتفطر بالروز والبيض، داكشي ناشف. انا كنفيق كنلقى في الدار غير الروز والبيض، ما كيطيحش ليا كاع المسمن في بالي ولا شي حاجه نتشهاها. ديجا كنت قلت وغنعاود نقول ان قوه الاراده عضله وكتعيا. انت تقاد تصبر واحد شويه ولكن في الاخر راه تعيا وغترجع تضرب المسمن. والتالي كملتي غتسهل قوه الاراده كثيره مع الماكله، وملي غتجي تريني غتلقاها سالات ما غترينيش مزيان. انا العكس، ما كنحتاجش قوه الاراده مع الماكله حيت ما كاينه حتى شي حاجه نتشهاها. يعني ملي غنجي لاصال غتكون عندي قوه الاراده عامره وغنتريني احسن منك وغنطلع فورم احسن منك. وهذا المثال قيسو على اي حاجه بغيتي دير. البيئه ديالك كتاثر. كنتي قادر تخرج من داركم خرج، الا ما قدرتيش بيتك ما تخليش مرون، والبيئه فين كتخدم خليها مرتبه. ثالث حاجه بدلتي البيئه الخارجيه، دابا غتبدل الداخليه. واول حاجه ما تبقاش بحال الانسان البدائي. الانسان البدائي هو انسان بحالك، غا هو اللي قالها ليه عقله كيديرها بلا ما يفكر. قال ليه كول هاد الشيبس كياكلو، دير هادي كيديرها. حاول تقصح راسك، ما ديرش داكشي اللي كيقول لك عقلك، دير داكشي اللي خصو يتدار. وعافاك حبس، ما تبقاش تسولني ولا تسول شي واحد كيفاش نولي منضبط. عرفتي هاد السؤال راه بحال كتسول شي واحد كيفاش نقدر نشرب الماء. كيفاش تشرب الماء؟ غتشربو. كيفاش تنضبط كتحرك الجسد ديالك واخا دماغك ما باغيش. سهله. رابع حاجه، عرف الفرق بين الدوبامين الزائف والحقيقي. الحقيقي ما كيجيش في البلاصه وكيجي من مور واحد المجهود، كيكون بكميات ماشي كبيره بزاف، وداك الشعور الزوين كيبقى ساعات من مور ما تاخذه. والدوبامين الزائف كيجي في البلاصه وبلا حتى شي مجهود وكيكون بكميات هائله وكتحس زوين لعده ثواني، من موراها كتولي تحس باحساس خايب. الحاجه الرابعه هي ما تبقاش تجري ورا الدوبامين الزائف وقلب على الحقيقي. خامس حاجه، بدا تقرا على الاقل نص ساعه كل نهار. سادس حاجه، الجسم ديالك خديتيه امانه، حافظ عليه وما تقتلوش، تريني وتهلا في راسك. سابع حاجه، دير صيام الدوبامين. بغيتي تفهموا مزيان شوف هذا الفيديو تلقاه في لاشين، هو بخلاصه تقطع جميع مصادر الدوبامين الغير صحي، الدوبامين الزائف. ثامن حاجه، كل شهر بدا تحط شي اهداف تحققهم، وشوف كتبهم وما تسولنيش علاش. الدراسات تثبتات ان اللي كيكتب الاهداف ديالو كيزيد احتمال يحققهم 70% اكثر من اللي ما كيكتبهمش. تاسع حاجه، وهاد الحاجه غتزيد لك تقدير الذات، الثقه في النفس، وغترد حياتك احسن ب 100 مره، هي انك دير الفلوس. ماشي مليار ولا جوج، غير بدا تدخل مبالغ محترمه. كي غدير ادخلهم من الانترنت، وفي الاخر نخلي لك هذا الفيديو اللي مستحيل تطبق شنو فيه وما تدخلش الفلوس. اخر حاجه، الا درتي هذا الشيء كامل ما غيكون عنده حتى شي فائده الا زهقتي. هذا كندوي بصح، شنو غيفيدك دير الفلوس ولا تحيد العادات الخايبين ديالك وانت ما كتصليش وما متبعش دينك؟ وهذه ما محتاجاش للشرح حيت راك عارف حتى انت. المهم، ها الفيديو اللي قلت لك عليه تفرج فيه وطبق شنو فيه، ومن مر واحد 6 شهور اجي نعي معايا.